la famille، معاكم معتمد في الشيخ ومرحبا بكم vlog جديد. هذا vlog غيكون زوين بزاف، donc نقول لكم شنو كاين في هذا ال vlog هذا. اول حاجة غادي ندي واحد جداتي عيانه شويه، دارا دارا، نديها دير الحجامة حيت ما خلاش ما دارش. شوفوا سبحان الله الدراري، انا كنت باقي صغير، يعني هي اللي مربيانا وكانت كتدخلني الحمام ديال العيالات. باقي عاقل على ال plan، تلاقاو معاهم ونفكروا فيها. كانت كتغسل لينا غير في الدوش في الدار، تدخل البوطه مسكينه. donc شو سبحان الله، هي دابا كبرات ولينا حنا نديوها تعالج، حنا خاصنا نوقفوا معاها. راكم عارفين الناس الكبار منين كيكبروا راه كيفركلوا la famille، so ما يدخلكش الشك. donc كنمشيو غنديوها، غنضحكوا معاها مزيان، نتغداو انا وياها اللعيبات، ونحسسها باللي راه كاين شي واحد في جنبها، حيت ولدها اللي عزيز عليها بزاف كاين في امريكا مشى، وولدها الاخر هو راه مزوج ومقاتل مع الحياه، بنتها في اكادير مزوجه وعند مع وليداتها وراجلها، وبنتها ماما حنايا، ماما مسكينه عيانه، داك الشيء خاصها في المخور اللي غي خاصها شي اللي غيعاونها، اخويا قاتلها الصراحه. donc هادشي اللي كاين la famille. اول حاجة غندير، عندي هنايا scoop ديال البروتين ديالي وعندي قهوه. donc كملوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. في الاخر ديال الفيديو بغيت نهضر معكم في واحد ال plan، بغيت ندير واحد ال plan مع خويا، بغيتكم تعطوني الراي ديالكم autant que انا بارطاجيت معكم situation كامله، عارفين نتوما la famille كلشي. donc تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر. وهذا ما كان بالنسبة للبروتين اللي كناخذ على الصباح، Mega Mass 4000 وهذا Premium Whey. بالنسبة ل Mega Mass 4000، الناس اللي ضعاف وبغاو يزيدوا في الوزن، وداك الوزن اللي غيزيدوا يكون نقي، فهمتوا، وتكون واحد masse نقية. وبالنسبة لل Premium Amino، بالنسبة للناس اللي عندهم نقص ديال البروتين في ال diet ديالهم، في الوجبات ديالهم. بالنسبة لي انا la famille، راني مترو و90، donc انا خاصني الماكل مزيان وخاصني ضروري نعاون، حيت الماكلة مقندغ اللعيبات وداكشي كيعذبني، هادشي اللي كاين. المهم la famille، انا غادي نمشي نهز ال moteur، casque، لعيبات. بغيت نقول لكم واحد ال plan. دابا كاين الدراري اللي متبعيني غيشوف هادشي اللي كندير لعيبات ويقول واو معتمد واحد الانسان perfect لعيبات. la famille، انا ماشي انسان perfect، ماشي 100%، راه غير 50%، بحالي بحالكم، كندير بزاف ديال الاغلاط في حياتي، ولكن كاينين شي حوايج زوينين كيكاليو الصغار la famille. donc خذوا غير هاد الحوايج الزوينين وهادشي اللي كاين، فهمتوا؟ ماشي نطلق عليكم ونقول لكم لا انا واحد الانسان perfect، ما كنغلطش، ما كنديرش، كنغلط وبزاف. donc خذوا نتوما غير هاد الحوايج الزوينين بحال هكا، عاونوا والديكم، عاونوا خوتكم، تعاملوا بواحد الانسانيه، فهمتوا؟ حيت هادشي غيعطيكم واحد l'énergie positive. وانا دابا غادي فرحان، اقسم بالله. حط راسك انت في بلاصتي، غادي جداك تعالج، تدير الحجامه، تعالج العباد، دار شي تغدا، تخرج شويه، غتحس براسك واحد الانسان في شكال الصافي، فهمتي؟ غتحس بواحد motivation زوينه. donc هذا ما كان. donc la famille، صباح الخير. شوف واحد الاحساس زوين ملي كتفيق مع الصباح، واعر بزاف، واحد الجو واعر، الجو جميل جميل الجو هذا la famille. شنو واحد l'embouteillage كاين هنايا في الخرجه ديال الرحمة بزاف، بموطور كتقول الحمد لله منين دزت. ايوا la famille، المهم هاي جداتي، الوالدة casque فينا؟ نسيتو. donc هاي الوالدة مشيت لها دير الحجامه. الوالدة كيفاش plan؟ كبرنا ياك؟ ايوا شنو؟ ها؟ شي كديري الحمام ديال العيالات الوالدة؟ ها؟ تتعاون بينا حنا صغار، حنا دابا غنديوك ديري الحجامة. ولا ما خداش عقلوا على فيك الخير. ها؟ عقلوا على الخير. ومالك عندك رجال تما كتنطيح. واخا ولادك في برا راه انا ولدك. الحمد لله يرضي عليك. الله يحفظك الوالد. ما بقاش فين يدفنوا الناس. ها؟ قال لك نهار السبت ما بقاش فين يدفنوا الناس. علاش؟ قال لك 46 واحد نهار السبت اللي دخلت واحد. كيفاش الوالدة؟ قال لك 46 واحد اللي دخلت نهار السبت والحد، قال لك ما لقوش فين يدفنوهم، والله العظيم تعاود لينا. الارض لا واسعة الوالدة، عطا الله فين يدفنوا الناس. المهم la famille، حنا وصلنا ال centre كاين هنايا في الشارع هذا، سميتو الشارع الوالدة؟ هذا ديال درب غلف سميتو انوال، لا لا. الشارع سميتو la famille، الشارع درب غلف، قبل درب غلف واحد كيدي الزرقطوني، نسيت. سميتو؟ نسيت. ها؟ نسيت على سميتو. troisième وقيله، quatrième. انت الوالده غتسرحي هنايا. يلا يلا، صحيحتك يا وليدي. المهم la famille، معنا مهدي دار الحجامه، centre دار الحجامه. مرحبا. Donc مهدي، شنو هما سميتو داكشي اللي كدير بالنسبة للناس على حساب ال thérapie؟ Le centre، l'activité principale اللي كيدير هي الحجامة الطبيه، وعندنا واحد جوج ديال les thérapies اخرين. وعندنا le Normatec، هو داك le pantalon هذاك. كيدير la récupération. بالنسبة les athlètes. Les athlètes. وبالنسبة عندنا حتى واحد l'appareil كدير واحد le massage par percussion، هي هادي سميتها Theragun، باش كتفتح كاع دوك العقد العضلية اللي كيكونوا عند الشخص. Donc بالنسبة للوالده، شنو ضرك؟ حاسك. درني وليدي الكتف هذا، الكتاف هنا اللي وقفت بزاف ما بقاش نقدر نزيد. كيعطيك صداع. بحال كاين غزل هنا. راه بالنسبة لاول حاجه، الكتف ديالك الحاجه، مشكل فيك في الليل بالالم، كيفيق في الليل بحال العافية عندك. هي من غير هذا الالم هذا، شتي عندك الم في الاسفل ديال الظهر ديالك، هذاك الالم واش كيبقى لك في الاسفل ديال الظهر ولا كتحسي به كينزل لك مع رجلك؟ لا، ما كينزلش ليا مع كيبقى لك غير في الاسفل ديال الظهر. هي في هاد البلاصه. ولا تكيتي وارتاحيتي كينقص لك الالم؟ كنغوت لا بغيت بالجهد. بحال بحال كضربني شي ضو ولا شي حاجة كيضرب. OK، d'accord. بالنسبة من غير هذا الالم الحاجه، واش كداوي على شي حاجه؟ لا، ما كنداوي الحمد لله حتى على حاجه. الحمد لله. لا بصحة جيدة الوالد. الحمد لله. انا شوية الثالثه، هو يقول لي الحاج عندك السكر، قلت لي لا، قال لي عندك tension، قلت لي لا، قال لي عندك سميتو كداوي على شي حاجه، قلت له لا، قال لي ما شاء الله، قلت له الله يعطيك العمى. الوالدة تبارك الله. كيموت بالضحك الطبيب، قلت لي الله يعطيك وليدي العمى، ما عرفتش كنتي فيه. الله يبارك. بالنسبة للناس اللي غيديروا الحجامه، شنو اللي ما خاصهمش يديروا في النهار ديال الحجامه؟ Alors، اول حاجة قبل من الحجامه، الواحد خصو يجي بعدا soit الصباح بلا فطور او لا ساعتين مورا اخر اكله، ياك، ويكون مرتاح، ما يدير حتى effort physique وما يدير حتى مجهود عضلي قبل من الحجامه. علاش هادشي؟ علاش؟ حيت تيأثر على الدورة الدمويه، كي exciter la circulation. Voilà. ياك، ومن مورا الحجامة الواحد ما خصوش يدوش وما ياكلش حليب المشتقات ديالو مده 24 ساعه، ويحاول يرتاح هذاك النهار. باش تعطي l'effet ديالو. باش تعطيك la relaxation يستافد منها. صافي الولد، عندك تبان الغبرة عاوتاني، سدادر صبير. انا دابا اللي قلت لي ما كناكلش العسل. الوالدة واش دايره؟ لا لا، بلاش. اول مرة ماما دير الحجامه، هذه راه جداتي la famille، نقول لها ماما. Donc la famille، كيف شفتوا الوالد دارت الحجامة هنا وهنا، المهم في الاماكن اللي كيضروها، وهذه هي الحجامة الصحيحه، ما كيكونش la trace خايب، فهمت؟ المهم la famille، تمت العملية بنجاح. الوالدة باش كتحسي بها؟ الحمد لله، والله الا بخير. ياك. المهم la famille، اللي بغى يزيد الحجامة عن طريق الحجامه، نخليكم numéro التليفون. هذه publicité gratuite، غير plaisir، حتى هو راه دايرها لينا gratuit، درنا الحجامه. Donc la famille، دابا كان شكرا دار الحجامه، وهذا en forme. يلا شي نجيبو الموطور دابا. زياد، شنو ما تاكليش الوالده؟ تاكليش حليب ودانون وداكشي كله، ما ديروش الدوش. صافي، قلت انا ما كناكلش داكشي اصلا. دابا انا بغيت نعرض عليك شنو غتاكلي دابا. والخبز صافي. لا، بغيت نعرض عليك شنو تاكلي. هو قال لي ما تاكلي والو. ماشي، ما عندها الزاك. باغي نعرض عليك، باغي نديك تاكلي الحوت. عطيني غير فلوس. Direct نيسان. نيشان، حتى حتى. وما يكون عندك باس الوالد. الله يرضي عليك، انت زوين وموطورك زوين وكلشي زوين. موطوري زوين الوالد، عجبك؟ عزيز عليك الماطر الوالد؟ زين، انا من با كان كيهزك في موطور، با كان عنده سوليكس. سوليكس راه كان لي بال ديك بقى عاقل با نهار هزيتو. سوليكس كان عنده احسن من هذا الموتور ترى ديالك. تي ماكس هذا الولد. راه هذيك الساعة عرفتي قال بديتو معايا مروكو مول، كان غير باقي عاقل. قال لي عمرني ما نركب معاه. لا لا، غير معاه، قال لي بغا يقتلني هذاك. واحد المرة جيت مع الصباح، تحمست بزاف، قلت غندي معايا با. هادشي راه حرام هادشي. شنو؟ لا عارف، قلت ندي با نخرجوا ندير موروكو مول، يعيش اللحظه، يشوف الاجواء كي دايره. ديتو وانا ندم على النهار اللي هزيتو. حطني ومسخوط الوالدين وبشويه وغادي وباغي يضارب ليا في الطريق، مشكلة وحق الله. la famille، واحد plan كيطرا ليه، اي موتور كناخدو كتمشي ليه مراية. دابا جينا عند اخ حيدو قالت لنا مرايه، هذا ما كان. la famille، حنا راه كلشي عندنا، فهمتي؟ كلشي ليا بحال خويا بحال با. والله دا شوف ديالي بدات بغات تقلعوا ليا بواحد الطريقة باش تخسروا ليا، وهو على السبه. انا شريت 400 ريال لواحد، حتى واحد ما صدق، هذاك ما بغاش شي واحد انا يتوشيه ليا. مراتك كبا، مراتك حن فيها. ما سمعني، خسري لي بالعافيه. المهم la famille، انا جيت للدار، رجلي ضراني ومعايا خويا. السلام عليكم. عاوتاني دار واحد plan ما فهمتش انا. ال survêt اللي عطيتو باقيين عاقلين، قال لك ال survêt ديال la classe. وقف هو هي اللي كان لابس. هاي خديجة الدراري. شوفوا اش خدا، شوف. شوف. خديجة لا، خديجة السبرديل هادي وخديجة السروال ديال تجينا الدراري وتشخاش راج حسن ليهم من هذيك ال survêt، هذيك ال survêt الدراري مشقوبه من هنا. شكون اللي شقوبها؟ انا اللي شقوبتك، شكون؟ شحال باشي ال survêt؟ ها؟ شحال باشي؟ باش 300 ريال. وصافي، وخديجة السبرديله وخديجة. شحال خديتي السبرديله؟ خديجة ب 20 درهم، جديده، باقا جديده، السيور ديالها باقا جداد، كل باقا جديد، السبرديله باقا جديده. اقول واش كتفرق علينا ولا شنو؟ والله ما نكذب عليك، والله شي خديجة ب 20 درهم برك. وسروال جين؟ السروال ديال جينا لقيتو واحد الفراش هزيتو، ولا هو لقى بيجي ها لقيتو وزيتو. خلي عندي الجاكيطه الجيلي ديالك. لا كنلبس. خلي عندي. والله الا غنخرج غنلبس وحق الله. فين غادي انت؟ غادي خارج. المهم la famille، واحد ال plan اللي قلت لكم بغيت نتشاور معكم. دابا خويا انا باغي نشري لي موطور وبغيت الراي ديالكم. صافي، قولوا لي la famille. ولكن شنو غيدير بموطور؟ هذا هو ال plan. ناخذو نبقى نمشي به لدرب السلطان، نجي به هنايا، ندور به، نسلك به. المهم la famille، بغيت الراي ديالكم في ميساجات، في les commentaires، وعطيوني الراي ديالكم. باغي نشري لخويا موطور، غادي نحاول نتقاتل معاه واللعيبات، خاصو غير يكون كاين، فهمتوا؟ والله حتى كاين، والله مش غتشوف مني شي حاجة خايبه، والله حتى تشوف مني. كلشي على القميجه. صافي، كلشي على القميجه. الدراري والله حتى الهرب هاد الدراري، كل نهار فيلم مع. donc la famille، هذا ما كان، هذا هو ال vlog ديال اليوم. كان معكم هشام في الشيخ، ونتلاقاو في فيديو جديد.